بسم آبن والدن منفس قدسن حد أملاخ آمين أمان بأمان فقرات حواتين حتين إجابير آب أبونا إجابير والد تسفانا إجابير منفس قدس قداسينا سلزخونا نمسقنو قدامين باب كاب قدامين مسحف مكاباويان كم نعرف 4 كاب فقدي 36 منصح بيت مقدس بدحرزي يهودا نحواتون إنه صلاتنا تدمسيسوم إيوم نتي بيت مقدس كان صهون كم بحدش كن قدسون نعناي نبي يرساليم نخيد تباهالو من تزي كله تسراوي تعاكبه أمونا بنباسيون ديوبو أما بالعسران حمشتن معالتي نايتا تشعيت ورحي كيسلو 248 عامت نقوه مدريتن سومو أفتي سرحو حدش مسوئي كم تحقوي موسى زوزو زحر مسواتي أغربو لكعبتي أهزاب زركسو ورحاتن معلتاتن نتبيت مقدس ببغنان بمسنقون بسنازلن إنا تسنيو مزمور مسغانا إنا زمرو كم بحدش نبي جابهر وفيوو كلهم تم حزبي بقصهم نام مدري تلفيهم سجدو عوض سلذهابهم دما نجابهر أمسغنوو إذا مسوي ناب إجابهر نمسنبال استجبره بعل نشمونت معلتات سنهي بعبي حاجوس دما زحر مسواتي أقربو عوض لذهابهم مسواتي أقربولو كم دما نايمسغانا مسواتي أقربولو أبيت مقدس بقدميتو بورك استسرحه زودن والتان غيرهم شلموه نتاف دقخا بحدش هنصوه نتخفلتات كهانات كا أحدثوه معصون قبرلو نو توم يهود نتي احزاب زمصولم صياف القسوه بعبي تحقواس دما بعال قبرو شو يهودان احواتون كلهم حزب اسرائيلن من رقاز مسويزي عمت معال تحقواس كوينو بعبي دستا كبعال كم زقبا اوجو ابعلو خا ابعلت اسران حمشتن ناي ورحي كيسلو جميرو كسع شمونتا معالتات فسها خون تمدبه نايلوم مزمور كاب قدامي مصحف زينا موائل كم معرف 29 كاب فقدي 10 او እግዚአብሔር አቦና ያዕቆብ ካብ ዘላለም ንዘላለም ምስጉን ኩን ጎይታዬ ኣብ ሰማይን ኣብ ምድርን ዘሎ ዘበለ ኩሉ ናትካ እዩ እሞ ዕቤትን ስልጣንን ክብርን ዓወትን ግርማን ናትካ እዩ ጎይታዬ እታ መንግስቲ ድማ ናትካ እያ ኣብ ርእሲ ኩሉ ልዕል በልካ ሃብትን ክብረትን ካባኻ እየን ዝመጻ እስኻ ድማ ንኹሉ ትገዝእ ሓይልን ስልጣንን ካብ ኣብ ኢድካ እዩ ንኹሉ ሰብ ዕቤትን ጽንዓትን እትህብ ንስኻ ኢኻ ሕጂኻ ኦ ኣምላኽና ነመስግነካ ኣሎና ንኽቡር ስምካ እውን ንውድሶ ኣሎና ናይሎም ወንጌል ካብ ወንጌል ሉቃስ ካብ ምዕራፍ 19 ካብ ፍቕዲ 45 ኢየሱስ ነቶም ኣብ ቤተ መቕደስ ዝሸጡ ከም ዝሰጎገ ኢየሱስ ናብ ቤተ መቕደስ ኣትዩ ኸዓ ነቶም ዝሸጡን ዝሻየጡን ዝነበሩ ቤተይ ቤት ጸሎት ክትከውን እያ ዝብል ተጻሒፉ ኣሎ ንስኻትኩም ግና በዓቲ ጓሓሉ ገበርኩምዋ እናበለ ኸውፅኦም ጀመረ ዕለት ከዓ ቤተ መቕደስ ይምህር ነበረ ሊቃነ ካህናትን መምህራን ሕግን ዓበይቲ ህዝብን ድማ ክቐትልዎ ይደልዩ ነበሩ ብዘሎት ህዝቢ ግና ብተመስጦ ይሰምዖ ስለ ዝነበረ ዝገብርዎ ሰኣኑ እዚ ወንጌል ጎይታና እዩ ብሓቂ ፍቁራት ሕዋቴን ሓቴንት ወንጌል ሎሚ ብዛዕባ እቲ ቤተ መቕደስ ይዛረብ እሞ ብቲ ቤተ መቕደስ ከዓ እንደገና እቲ ናቱ ዕላሙ ናቱ ንጽህና ይዛረብ መጀመርያ ኣብቲ ቀዳማይ ንባብ ከም ዘንብብናዮ እቲ ቤተ መቕደስ ረኺሱ ነበረ እሞ ይሁዳን ሕዋቱን ብሓባር ኮይኖም ክሕድስዎ ከሉ ምንጻሕ ቤተ መቕደስ ዝብል ካብቲ ቀዳማይ መጽሓፍ መቃባውያን ካብኡ ቢብና ብድሕሪ ይሁዳን ሕዋቱን እንሆ ጸላእትና ተደምሲሶም እዮም ናብቲ ቤት መቕደስ ከነንጽሖን ከም ብሓድሽ ክንቅድሶን ንዑናይ ናብ ኢየሩሳሌም ንኸይድ ከመይ ብኻልኦት ኣማልኽቲ ተረኺሱ ስለ ዝነበረ እቲ ቤተ መቕደሶም ድሕሪ ኸይዶም 8 መዓልቲ ዓብዪ ውዳሴን ምስጋናን ኣምላኽ ነትመሰዊ ናይ እግዚኣብሔር ከዓ ንምጽምባል ዝተገብረ በዓል ን8 መዓልታት ጸንሐ ይብለና ቀዳማይ መጽሓፍ መቃባውያን ዘንብብናዮ ምንጻሕ ናይ ቤተ መቕደስ ፍቁራት ሕዋቴን ሓቴን እዚ ዓብዪ ነጥቢ እዩ መጀመርያ ቤተ መቕደስ ንስኺ ኣነ ውሽጣዊ ሰብ ከመይ ጎይታናን መድሓኒናን ተስፋናን ኢየሱስ ክርስቶስ
بزعات بيت مقدس نايتي 46 عام ዝተሃንጸ ዝዛረብ ዝነበረ መሰሎም እምበር ብዛዕባ ሰብነቱ እዩ ዝዛረብ ዝነበረ ይብል ኣብቲ ወንጌል ስለዚ እስኻ ቤተ መቅደስ ኣምላኽ ኢኻ ብሩኽ ሓወይ ንስኺ ቤተ መቅደስ ኣምላኽ ኢኺ ብርኽቲ ሓፍተይ ናይቲ መንፈስ ቅዱስ ኣነ ከመኻትኩም ፍቁራት ኣሕዋተይን ሓተይ ስለዚ ንሕና ብሩኻት ኢና በረኸት ኣምላኽ መንፈስ ቅዱስ ኣባና ይነብር ብሱታፌ ምስጢራት ብንባብ ቅዱስ መጽሓፍ ገና ብተፈጥሮና ክንፈጥረና ከሎ በአርአያን በአምሳሉን ገይሩ ስለዝፈጠረና ቤተ መቅደስ ክንከውን ፈጠረና እዚ ፍቁራት ኣሕዋተይን ሓተይ እዚ ቤተ መቅደስ እዚ ሰብነትና እዚ ክረክስ ይኽእል ይምሓረና ንዑ ከመይ ጌርና ንሕድሶ እቲ ወንጌል ዝፅዋዓና ዘሎ ኮይኑ ዝስማዓኒ በዚ ምክንያት እዚ ንሪኦም ኣለና ቤተ መቅደስ ቤት ጸሎት ክትከውን እያ ዝብል ተጻሒፉ ኣሎ ይብሎም ንስኻትኩም ግና بعد تقولوا جبركم وانا بله خوصهم جمره كمي مشيات نيرو رقابي تشيت عدر هو تشي إزي أبو عرشيتو نيرون مسوات زغونو ناوتي مسواتي يشيتو نبورو أبتي عوي بيت مقدسنا يرسالين فقرات حواتين حتين نسوء تبحكي بيت صولة مخانوس تزنجعو يزبل قويتنا من حنان تسفانان يسوس كريستوس بحق خازي قطميو مستم نت بيت مقدس أو مهران حقن بيت خاناتن عبيت هزب دماغ قتلو دليو يبلت وانجيل بنصور كما يسلم تاي معناته سو أكل نايتي بيت مقدس يتنقدي فقرات حواتين هاتين من مسوات زخون سلازي أو بوز النابرو علو بيت إنجرا بيت مشتاتي النابرو علو كتات التغرات أبي علو يتوي نتبي تقدم النت أبي زلو يتنتبي عين عخان زخون سلازي بيت مقدس زي بيت صلات قويتنا المحينان تسفانان يذكر سب زعبوا تي بيت مقدس كزارب كله بيت أبوي يزبلا أفتي بيت أبوي كلس قدن ده يكونن يبلم أبو 10 عامات بيلت أفيو أو مسترافع إننا مريم يسيفن كده ليه وصاني هم كده اللي كانت شغال كأننا يبلوه وده 10 عامات من سي يسوس سوها بيت أبوي كله خمسة لني وقبلهم كلن سمع سلاز بيت أبوي يزبلا سلاز أنت بيت مقدس فقرات حواتين حتين بيت أبونا أي فتفكر ربنا زاهي ربنا يتنهين سا بيت مقدس نقدس له بيت أبونا فتفكر زاهي ربنا بيتو إيو بيت ولد تسفانا إيو بيت منفس قدوس قداسينا إيو بيت مقدس قداسين نقدس له فقرات حواتين حتين أو خا قدوس قاوم كور دومن تسريع الناس فقرات حواتين حتين نساتف سوتافي اللون نسمعوا ترايزي كونه نتشعو زنبق على أملاخن كل تقداسين نسمعوا ترايزي كونه سوتافي اللون نساتف أو بو لك عم تقول دويني بخومو تقرن شاف هيوات زهبو أبتقو قون دويني نتابق بو بز مستيرات زي بتنقو سرعات أملخو أو نمسؤون لكب مستقون دويني أنا نسخ هي أو أنا فرمنت خنكون نايتي بيت مقدس بيت خريستيان حزب እግዚአብሔር ንብሎ ዘለና ፍቁራት ሕዋተይን ሓተይን ስለዚ ቤት ኣቦና ኢና ዓናውን እዚ ሎ ስለዚ ማይ ቤት ጸሎት እዚ ጸሎት እንታይ እዩ ተመስጦ ትምርክብ ምስ እግዚአብሔር ኣቦ ልብና ምስ ልቢ ናይ ተፈቃር ኣቦና ናይ ተፈቃር ኢየሱስ ክርስቶስ ልቡ ዝተኸፍተ ኣብ መስቀል ወኻት ምሕረትን መንፈሱን ዝረኸብናዮ ምሕረት ኣምላኽን نعنا خامنش ناي تسفانا بفلاي زعمته يوبيل عاد تسفا نبعل لنا عمته يوبيل عمته تسفا نقاديان تسفا هنا سلازي تسفانا خبيز منشو كابت عبي فقري نايجزي أبي ربو غميتان أملاخ نعنا زلات فقري وحزيت فقر سلازو خانت لازم غنياتي إتا تسفا أي تعفرني هايبل حونا باولوس نسب روما قومها نعنا أبزوان زمالتي فقرات حواتين حتى سلازي بيت مقدسي إيوتي منش نايوتنا اسمسيو سلازي نحنا غانتي بيت مقدسناتنا ناي نفسه كرسبنتنا انصينا خنحزو كلت نغرات حدا انصينا خنحزو 36 ميتي سرع امنات تسفا فقري مسغانا من تغنفري كلايكا وترو خاز مستي بيت مقدس املاخ زتلاغبه خوون كمزي قرنጫፍ اب غندويني لغيبو زنبر هياو زخون 36 ميت خاز فري كما يوحنس وانجيل معرف 15 كم يبلنا أنا غندويني نسخاتكم قرنጫፍ ይኹም ይብለና ህያው ቅርንጫፍ ኣብቲ ህያው ጉንዲ ጠቢቑ ዘሎ እዩ ፍቁራት ሕዋተይን ሓተይን ህይወቱ ኻቡ እዩ ጥዕንኡ ኻቡ እዩ
فرعون كاويو بزين تلا بزح فرقهم دق مزامرتهم خانكم تقتلتهم خانكم بزي فولتيهم كبرن قولن سمع إذا تقدم نت بستنكفني تخلعي بيت مقدس يمر نبرت تمرتون الله تخلعي ممران حقن عبيت هزم دماغ قتلوا يدلي نبورو سلامنتاي تحطوا فقرات حواتين حتى سلامنتاي إلا إحنا حاتسنا قد سلامنتاي قتلوا يدلي نبورو مخنياتو نتي بيت مقدس كالعلامة وسيقوم بلو نبيرهم مالت إيو فقرات حواتين حتى نبزو وانزون كنت نقاق لنا كالعلامة خينو سخلو كما زي بيت فقار إجابي ربنا إيو بيت صلوت إيو بيت قندين كرنج عفن بحنسا أن نبرلو إيو تقول دقاء أملاخنا إيو بخرصوص قويتا بوغا مسوهي أو كينا دانبرنا بحقي نحاد حدنا فقرات دقو مخانا نريقلو باقول بلتنا نزي إنن سوار قولو إيو فقرات حواتين حاتين تمشت أيو تمشت مشيات زول زولو قن نتعلى ما زخص حطو يخيل كمي نتوم زي شوتون زي شايتون زنبورو إيزبل لازم إحنا عون كمو خيخوم فقرات حواتين حاتين بحق أن تنقلنا نتي عبيبي تمقدس مسوات قداسينا نبعد نقبرو لحادي قال كان إذا سبنا تناول تابي تمقدسنا نفس كفنا هذا هي وتبلا زلغون نساون فقرات حواتين حاتين كما هسن كسع مغابر أبزنا يمشيت أن تراي نجر خيني نبر علتاوي إنجرانا علتاوي عادسنا خنبر كنت تراي أو والحنت عرفنا سلام كريستوس قبل بنا خيستما قرنايو كاين نبر فقرات حواتين حاتين صمل يا خوينا خاين نبر مو بزمغنات زغزات نايتين شطون شايطون زلنا معلتاو هيوتنا زغزات نايتي سرحنا كاين خون كميكم زنتنا خوينا بحقيقتي كنبرز غبانا هيوت اين نبرون زلنا مالت ايو بزي يتي لب كريستوس نرسعون خال لبناون عرفتي زيبلو كما هصن كسع مقابر كنبر يخال ስለዚህ فقرات حواتين حاتين انتاي ناتين نشايطون زلنا 24 ساعات نايت معلتي ابيت لبنا زنبيلو زلو خريو علنا لبنا ابي زغصو يزنبل مغناتو ابتي بحقي زي شاقلنا حصص كوينو زتراينا او يت لبنا زنبل ስለዚህ نتي حصص كوينو زراينا ነገር نينجران ناي منوابرون أو تشغلنا خين ترى فقرات حواتين حاتين مغن استوعب كازون نتا نفس الكف ذهبنا سبنت بيت مقدسني أملاح مغانا خنذكر أبزع عمت إيوبيل بحكي نزا بيت مقدسنا نفس الكف هوتنا سبنت زلا بحكي كم بحدش ونك كل عينات ذا أسرع نزع خينا تفتحنا نفتي إيد أملاك المسجد حداسينا وشتاوي هيوتنا نايز بيت مقدس منفس قدس نبلو زلنا سبنتنا خنكبر كلاي كاخم حزب እግዚአብሔርን كم بتغرسيان كم بحدشون حداسي أو خنجمر كما يتنسون حداسي زدلنا نفسه كفنا حداسي بحنسا سميرو إيو تحداسي بتغرسيان زخون عبادة عبي بيت مقدس كلاتنا نقبلو قدس قاون كوردو من انسر علو فقرات حواتين حاتين كم حزب እግዚአብሔር زمن تخونلنا حبيرنا ناي سلام صلوت نسألي وقويتا ناي سلام كمسارح يقبرنا صلي أبزلو فقري قفعي أبزلو فتحي مأسرتي أبزلو فتحات بدل أبزلو محرات ترطر أبزلو أمنات تسفى أبزيبلو تسفى سلمات أبزلو برهان حزن أبزلو بهتا كم نزر قبرنا أمين سبحاتنا أبن ولدن منفس قدسين يغن تنتهم زنبري حجين وطرون زلالم ألمن أمين